يقال إن النوم سلطان، فماذا يحصل لو اضطرب السلطان؟ اضطرابات النوم هي موضوع هذه الحلقة، وتحديدا الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. من استوديو الجزيرة مباشر في المستشفى الأهلي بالدوحة، مشاهدينا في كل مكان أهلا بكم مع الحكيم. ونرجو الله العافية. لا ينام إلا باستخدام هذا الجهاز، فما السر وراء ذلك؟ انقطاع النفس أثناء النوم، كيف ولماذا يحدث؟ امرأة صوت شخيرها أقوى من صوت طائرة، وأخرى تحاول قتل زوجها بسبب صوت شخيره. 7 نصائح للتخلص من الشخير. 5 كوارث عالمية سببها اضطرابات النوم. ليس مشكلته الأرق، بل على العكس تماما، إنه ينام في أي وقت، وهو في العمل، في السوق، وحتى أثناء قيادة السيارة. عبد الرازق العيساوي أب لستة من الأبناء والبنات، وجد ل4 من الأحفاد. بدأت مشكلته مع الشخير، ثم صار يشعر بنعاس دائم حتى بات لا يستطيع التركيز في الصلاة. لماذا؟ وكيف اكتشف أنه مصاب بواحد من أخطر أمراض اضطرابات النوم؟ إليكم القصة. أنا عبد الرزاق سعيد عيساوي. ابتديت أحس في نوع من النعاس، وبعض الأطباء راجعتهم قالوا إنه ممكن نتيجة لأنه عندك ضغط في الدم، واحتمال هذا انعكاسات للأدوية اللي بتاخدها. مع الأيام ابتدأت حسيت إنه أصبحت مزعج، لأني أثناء وجودي في اجتماع أحس في النعاس، أثناء أني أسوق سيارة برضه أحس في النعاس. أهلي كانوا خبروني إنه أثناء نومي يعني بيصدر من عندي نوع من الشخير، قد يكون شخير مزعج، لكن الأكثر إزعاجا هو انقطاع النفس. كان في نوع من انقطاع النفس يتكرر أثناء النوم في الليلة الواحدة. سألت، قالوا إن هناك في عيادة خاصة وفيها دكتور متخصص يقوم على معالجة هذه الحالات. أدخلني في المستشفى إقامة لمدة ليلة، وأخضعني لعدة أجهزة، وكانت هذه الأجهزة أعطت تقرير كامل عن حالتي النومية. عند المريض بينزل الجزء الخلفي من اللسان واللهات وبتسد طريق التنفس. الدكتور أوصاني إني أشتري جهاز نتيجة للتحليل السريري اللي أصبح في هذيك الليلة اللي كنت في المستشفى. الجهاز هذا يستعمل أثناء النوم حتى يساعد على انفتاح الفتحات الهوائية في الجسم اللي هي الأنف والفم. طبعا لازلت في بعض الحالات بحس بالنعاس، بس مش زي ما كنت. اضطرابات النوم هي عنوان كبير لعدد من الأعراض والأمراض، منها العضوية وأخرى نفسية كالأرق. في حلقة مقبلة سنناقش باستفاضة الجانب النفسي من اضطرابات النوم، هذا وعد منا، ولكن اليوم نركز على الجانب العضوي، وتحديدا أهم مرضين وهما الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. أرحب بضيفي في استوديو الجزيرة مباشر بالمستشفى الأهلي، دكتور حسان الصواف، استشاري ورئيس قسم أمراض الصدر والنوم بالمستشفى الأهلي، ودكتور ياسر أحمد نور، استشاري ورئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة بالمستشفى الأهلي. ونلفت عناية مشاهدينا أن الخطوط مفتوحة لتلقي أي سؤال عن موضوع اليوم. اتصلوا على الأرقام الظاهرة أسفل الشاشة، أو أرسلوا على صفحة برنامج مع الحكيم على فيسبوك، وعلى صفحات الجزيرة مباشر على مواقع التواصل الاجتماعي.
نبدأ الحوار. دكتور ياسر، حتى نفهم قصة عبد الرازق، دعنا ندخل من مدخل تعريف الشخير. ما هو الشخير وكيف يحدث؟ هو ببساطة الشخير عبارة عن صوت يصدر من الشخص أثناء النوم لما بيمر الهواء في مجرى التنفس العلوي، وده بيحصل لما بيكون في ضيق في مجرى التنفس أو ارتخاء في العضلات اللي هي بتبطن مجرى التنفس. ومعروف بقوانين الفيزياء إن لما يبقى الهواء بيمر في مجرى ضيق بيمر بسرعة عالية، فلما يمر بسرعة عالية فبيعمل اهتزاز في الأنسجة المبطنة لمجرى التنفس، وخصوصا في اللهاه وسقف الحلق. الاهتزاز ده بيترجم على صورة شخير، اللي هو الصوت اللي بيصدر من الشخص أثناء النوم. طبعا في درجات من الشخير، يعني حسب ما فهمت فايبريشن، يعني اهتزازات. فايبريشنز دي نتيجة مرور الهواء في مجرى ضيق. عظيم. طيب ننتقل للحالة الأصعب من الشخير، انقطاع التنفس أثناء النوم. دكتور حسان، اشرح لنا ماذا يحدث فيه. نعم. أول شيء السلام عليكم. والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أول شيء الشخير هو من الأمراض الشائعة، الشخير وانقطاع أمراض التنفس. الذي يحدث هو الحقيقة تضيق في الطرق التنفسية العلوية أثناء النوم. يحدث أن قاعدة اللسان واللهات مثل ما تفضل الدكتور وسقف العنق بيتراجعوا وبيرتخوا أثناء النوم، وبيؤدوا لتضيق جزئي أو انسداد كامل في طريق التنفس، مما يؤدي إلى انقطاع النفس إما جزئيا أو نهائيا أثناء النوم في عدة مرات. يتلو عودة النفس وتنفس. معلش، ما المقصود بجزئيا ونهائيا؟ جزئيا يعني يبقى في نهائيا أنا صغير. يعني انطباعي انه مات يعني. لا، ينقطع ولم يموت. يعني بينقطع النفس لعدة ثواني، تمتد من خلينا نقول مثلا من 10 ثواني، احيانا تصل ل 100 ثانية واحيانا ل 120 ثانية. لكن بعد منها دماغ الانسان مهيأ انه بس يحدث عنده انقطاع في النفس يستيقظ، ينتقل من مرحلة النوم العميق إلى نوم سطحي أو استيقاظ كامل. يستيقظ الإنسان ويأخذ نفس عميق ليعوض هذا الانقطاع الذي حدث عنه. طيب، على ضوء ما تم شرحه، نعم. ما هي حالة السيد عبد الرازق؟ السيد عبد الرازق الحقيقة مثل ما تفضل يعني إجا بمرحلة نسبيا متقدمة بعد ما كان يشكو من الشخير، ثم أصبح يعاني من بعض أعراض النعاس النهاري، عدم التركيز، التعب أثناء النهار، أثناء العمل، أثناء القيادة، حتى وصلت أثناء الصلاة مثل ما تفضلت. فكان لابد أنه يشوف شو السبب، فإجا لعنا وحكى لنا التفصيل تبع القصة تبعه. بهيك حالة بس يكون في عنا شخير وتوقف نفس وأعراض واضحة نهارية، صار لابد من إجراء الفحص، الاختبار لكشف هل الأعراض تنطبق على توقف النفس، لأنه الأعراض ممكن يكون في أسباب ثانية، لكن أعراضه بسبب وجود الشخير دائما بنتوجه لتوقف نفس ليلي. طبعا هو كمان الأعراض امتدت أكثر من ذلك، يعني صار عنده في مشكلة ضغط ومشكلة أوعية وتروية قلب، كلها متعلقة بمرض توقف النفس الليلي والشخير. طيب دكتور ياسر، أعتقد بدأت الحالة مع سيد عبد الرازق بالشخير. العلاقة بين الشخير وانقطاع النفس، هل يعني هذا عرض لذلك أو؟ هم جزئين مختلفين عن بعض، لأن ممكن في شخص يبقى عنده شخير مختلفين. يعني بيبقى عنده شخير بس ما عندوش انقطاع في التنفس، هو في انسداد جزئي بس ما وصلش إلى درجة إن النفس أو الهواء ما بيمرش من خلال مجرى التنفس. فده بيحصل عند الناس اللي هو بس مجرد صوت، والصوت ده بيعمل إزعاج للآخرين أو ممكن يؤثر برضو على المريض نفسه في النوم. إنما لما تتطور المشكلة للانقطاع الكلي للتنفس ويبقى في وقت ما بيمرش فيه الهواء من خلال مجرى التنفس، فهنا الشخير بيبقى عرض من أعراض الاختناق أثناء النوم. حسب ما فهمت من هذا الكلام أن المصاب بانقطاع التنفس أثناء النوم لابد أنه يعاني من الشخير بالزبط. ولكن العكس ليس صحيح. ليس صحيح. ليس كل من يعاني الشخير عنده انقطاع تنفس.
فعشان كده احنا لما بيجي لنا مريض عنده شخير يبقى لازم نتاكد هل هو بيعاني من الاختناق اثناء النوم او لا. يعني لازم بناخد من التاريخ المرضي بتاعه ونشوف الاعراض اللي بتبقى موجوده عنده، هل هي بس مجرد صوت اثناء النوم ولا في اعراض تانية بتدل على انه عنده اختناق اثناء التنفس، مثل زي الكسل والخمول اثناء النهار، انه يصحى الصبح طيب. يحس ان هو ما خدش كفايته من النوم. نعم. طيب حتى لا نصعب الأمور على المشاهد، يعني قرأت دراسة أن 45% من الناس يعني عندهم الشخير، يعني ربما مؤقت أو دائم. فهل كل من يعاني الشخير أو يعني لا، هي لديه دراسه الشخير في النوم لابد أن يكشف ويفحص؟ هي في نوعين من الشخير. هو في حاجه اسمها الشخير العارض او الاوكيجنال سنورر، يعني حاجه بتحصل كل مره في الاسبوع او مره في الشهر. ففي الحاله اللي زي دي ده مش مشكله، انه اي واحد عنده ارهاق او تعبان في الشغل ويروح ينام فممكن يحصل له الشخير. في حاجه تانية اسمها هابيتوال سنورر او الشخير الاعتيادي اللي هو كل يوم تقريبا، وهنا بقى بيبقى صوت الشخير عالي جدا لدرجه ان هو بيزعج الاخرين، ممكن يتسمع من الغرفه المجاوره او من الدور السفلي او ساعات ممكن من المنزل المجاور. في الحاله اللي زي ده بيلفت انتباهنا ان هذا الشخص معرض ان يكون بيحصل له اختناق اثناء النوم وهو لا يدري. فلازم ان احنا بناخد من التاريخ المرضي بتاعه نشوف ايه الاعراض اللي هو بيعاني منها. على كل حال مشاهدينا، لو إن شاء الله يعني تبقوا معنا خلال هذه الحلقة، لدينا تقرير عن طرائف الشخير، ولكن عديد من الأسئلة تصل إلى صفحة برنامج مع الحكيم على فيسبوك حول هذا الموضوع. حسن سعيد طرح على الأطباء الموجودين سؤال عن أسباب عدم التنفس أثناء النوم، فكيف يحدث الانسداد الهوائي داخل القصبة الهوائية، وما هي العوامل الرئيسية التي تؤدي إلى حدوث هذه الحالة دكتور حسان؟ الحقيقة عدة أسباب لعدم التنفس أو توقف التنفس. ما في عدم تنفس، عدم التنفس مشكلة كبيرة، ولكن توقف التنفس مرحليا أثناء النوم ويعاود الإنسان التنفس. أهم سبب هو الحقيقة المرض هذا اللي هو الاختناق الليلي والشخير أو توقف النفس الليلي والشخير. هذا السبب الرئيسي. الصور هذه توضح ما تتحدث عنه دكتور حسان. هلا هون عندنا مريض حاليا عم يتنفس من انفه تنفس طبيعي، بنلاحظ انه قاعده اللسان عم تهبط، عم تسد جزئيا طريق التنفس الى ان تسده نهائيا كما حدث الان. هون عندنا انسداد كامل بالتنفس. الانسان هذا توقف عن التنفس لعده ثواني ثم ياخذ نفس عميق. بعد ذلك هون بيكون فاق من النوم بصوره جزئيه، دماغه انتقلت من مرحله نوم عميق الى مرحله نوم سطحي او مرحله نوم او مرحله استيقاظ كامل. طيب فهذا بيؤدي لتقطع النوم، وهذا الذي يؤدي بالنهايه انه الانسان بفيق الصبح يشعر نفسه كانه لم ينام، بحاجه انه يرجع ينام مره ثانيه. هذا يؤدي انه عاس نهاري مستمر، تعب اعياء، لانه اي انسان ما بينام صح ثاني يوم ما عدم بيكون. كفاءة النوم تؤدي إلى الاضطرابات النهارية متعددة ومعقدة جدا. حسن سعيد، نتمنى أن نكون يعني أجبنا عليك كما ينبغي وتكون راض عن هذه الإجابة، إجابة من الدكتور حسان وكذلك بالرسم التوضيحي. علاج مشكلة الحاج عبد الرازق العيساوي كان في جهاز التنفس بضغط الهواء أثناء النوم، وهو الجهاز الذي غير حياته كلها كما نتابع على الشاشة. ولكن السؤال لدكتور صواف، ما هي الحالات التي يوصف لها هذا الجهاز، جهاز تنظيم النفس أثناء النوم؟ الحقيقة وتكون حالة متقدمة، أول شيء نحن في عنا معايير لنقول أنه هذا الشخص بحاجة لبدء العلاج. واحدة من المعايير المهمة هي تكرار توقف النفس أكثر من 30 مرة بالساعة. يعني بصير عنده 30 توقف أو 30 مرة بالساعة، يعني ما فيش 30 نوم مرة يعني. بالساعة أو انقطاع جزئي، إما توقف نهائي أو توقف جزئي للتنفس 30 مرة بدون أعراض جانبية، بدون أي شيء مرافق. هذا يذهب للعلاج حتما. هلا إذا عنده هالعدد هذا أكثر أو حتى أقل مع وجود أعراض جانبية اللي هي مثل ما قلنا تعب النهاري، عدم التركيز في العمل، مزاج صعب، يصير معصب أكثر الأحيان، يعني سهل التعصيب، عنده أعراض قلبية، هي مهمة جدا، بلش عنده نقص في التروية القلبية، بلش عنده اضطرابات في نظم القلب،
ببلش عنده ارتفاع في الضغط غير مسيطر عليه، احيانا في ناس بيساووا جلطات دماغيه. كل هالاعراض هي بما في بعض الاعراض العينيه، هالاعراض اما ان يصاب بجزء منها او بكلها. اخونا عبد الرازق يعني عنده بعض الاشكال من هالاصابات، السكر عندهم مثلا يصير غير متوازن، بيضطرب السكر اكثر او يظهر السكر. هي كلها اعراض تؤدي حتما لاخذ القرار للعلاج السريع. نساعده على النوم من خلال هذا الجهاز. سنتحدث عن هذا الجهاز بشيء من التفصيل نعم. في وقت لاحق من هذا البرنامج. ولكن دكتور ياسر، يعني لماذا النوم مهم لهذه الدرجة للإنسان؟ هو لغايه يومنا هذا يعني اختلفت الاراء بالنسبه لاهميه النوم. يعني كان في اراء زمان، مثلا تلاقي توماس اديسون اللي هو اكتشف اللي اخترع المصباح الكهربائي بيقول ان النوم ده مضيعه للوقت، وان احنا توارثناه من اهل الكهف، لانه كان بينام عدد ساعات قليل جدا، وهو المسؤول عن عمل 1200 اختراع. يعني 1200 اختراع، وهو المسؤول عن اضطراب النوم، لان هو اللي قضاء الليل. فهو المسؤول عن اضطراب الساعه. ده رأي اديسون. ده رأي اديسون. مارجريت تاتشر كانت بتقول ان النوم ده للكسالى والضعفاء يعني ومش للنشطاء. فطبعا ده حاجه مش صح، لان هو النوم مهم جدا. وبخلاف المتعارف عليه ان احنا بس بنرتاح اثناء النوم، لا، النوم وظيفه حيويه للجسم. يعني اثناء النوم في وظائف حيويه كثيره جدا بتحدث في الجسم، فيفرز كميه من الهرمونات زي هرمون النمو. عشان كده الاطفال بيحتاجوا لساعات اطول من النوم. وفي اخر الدراسات اثبتت ان اثناء النوم كل المعلومات اللي احنا خدناها اثناء النهار بيقوم المخ بتجميعها وفرزها ووضعها في ملفات زي الكمبيوتر، في فايلنج سيستم. فبعض المعلومات بتروح للريسايكل بين او سله المهملات، في بعض المعلومات بتروح لحاجه اسمها الذاكره طويله الامد. كم عدد ساعات النوم المطلوبه للانسان؟ هي تختلف على حسب السن. فبالنسبه للاطفال او الرضع بيحتاجوا عدد ساعات اطول، انما هو يعني في المتوسط عدد ساعات النوم من حوالي من 7 ل 9 ساعات يوميا. للكبار. للاطفال كم ساعه؟ ساعات بتوصل لحد 12 ساعه او اكثر كمان. في الرضع بتوصل اكثر. فاصل قصير مشاهدينا، نتابع بعده. كيف يعمل جهاز الضغط الهوائي CPAP اثناء النوم، وكيف يمنع نوبات انقطاع النفس؟ نرحب بكم من جديد من استوديو الجزيرة مباشر في المستشفى الأهلي. قد يكون الشخير مشكلة بسيطة، ولكنه قد يصبح مشكلة غير محتملة. وقد سجلت أبحاث المركز الجامعي لطب النوم في جامعة أنجي الفرنسية درجات الشخير وصل بعضها لأن يكون في قوة صوت طائرة نفاثة أو مطرقة حفر وربما أكثر. دكتور ياسر، اشرح لنا درجات الشخير حسب قوة الصوت بمقياس ديسيبل. هو طبعا يعني مقياس ديسيبل ده بيقيسوا العلو بتاع صوت الشخير، يعني قد ايه صوت الشخير عالي وقد ايه بيعمل اريتيشن او بيعمل اثاره للشخص اللي هو نايم جنب المريض اللي هو بيعاني من الشخير. ففي مثلا اعلى صوت شخير وصل. اريدك دكتور ياسر تشرح لنا، يعني نحن الجمهور العادي لنفهم ان كان يعني من بجوارنا له صوت شخير نعرف بالضبط ما هي الدرجه.
في درجه متوسطه او بسيطه او ما لا تحدث يوميا، ودرجه عاليه جدا ممكن توصل لغايه 90 او 100 ديسيبل، وده صوت عالي جدا زي ما تفضلت وقلت. المقصود ب 100 ديسيبل يعني ده زي صوت طياره، زي صوت طياره بمحرك صغير او صوت موتور. فتخيل انت في حد نايم جنبك طول الليل عنده صوت موتور، فهنا ده بيعمل طبعا مشاكل سوشيال، او بيعمل نوع من انواع الاحراج الاجتماعي، مش بس بين الزوج وزوجته، لا ممكن الشخص العادي وهو رايح في رحله مع اصدقائه ما يقدرش ينام معاهم في نفس الغرفه في الاوتيل. وده ناس مرضى كتير بيجوا لنا بيعانوا من هذه المشكله نتيجه علو صوت الشخير. احنا عارضين المؤشر ديسيبل، لو حضرتك توضح على المؤشر كمان. طبعا هو هنا بيقيس صوت الشخير على حسب علو الصوت، وبيقارنه بالاصوات اللي هي موجوده في حوالينا في المجتمع، زي صوت الموتور او صوت الطياره أو ممكن يكون الصوت مزعج، ولكن يعني فقط هو مزعج، هذا هو المشكله، ولا يعبر عن مرض او ما فيش مشكله. هو طبعا الصوت مزعج للشخص اللي هو نايم بجوار المريض اللي عنده شخير، بس اثبتت المريض ما عندوش مشكله. لا، اثبتت الدراسات الحديثه ان مجرد الصوت والاهتزاز اللي ممكن يحصل ده ممكن يؤدي مع مرور الوقت الى فقد السمع بالنسبه للمريض والشريك والمريض كمان. واثبتت بعض الدراسات ان الاهتزاز اللي بيحصل اثناء الشخير ده ممكن يعمل اهتزاز في الاوعيه الدمويه، حتى لو ما كانش المريض بيعاني من اختناق اثناء النوم. اهتزاز في الاوعيه الدمويه في الرقبه، فممكن يعمل تصلب في الشرايين وجلطات دماغيه من غير كل ده من الشخير. دكتور حسان، يعني متى يقول الشخص لنفسه او لشريكه انه لديه مشكله في الشخير لابد ان نتوجه للطبيب؟ اول شيء الشخص بيحاول يتفادى يقول عن نفسه انه بيشخر. احنا عاده بنسال الشريك، غالبا بتقول له بيشخر بيقول لك لا، لانه هو حقيقه ساعات الشريك بينكسف، يعني لا يخجل. هو حقيقه هو المريض بيخجل احيانا. هو ما بدها خجل القصه، ولكن هو حقيقه لا يسمع صوت شخيره. لكن يتصله المعلومه من شريكه. نحن عندنا مشكله اللي ما عنده شريك، انه بدك يعني كيف بدنا نعرف انه عم تشخر ولا لا؟ في كثير ناس بيجهلوا انه بيشخروا الحقيقه، هي مشكله. لكن غالبا الشريك هو اللي بيدلنا على انه في عنده شخير. بس انا حابب بس ارجع هيك على سؤال حلو اللي سالته عن وظيفه النوم. حلو. وظيفه النوم وظيفه حيويه جدا، بس انا بدي اكد ليش قله النوم بتاثر على كل الاعضاء الحيويه في الجسم. اثناء تقطع النوم بيرتفع عنا هرمون اسمه الهرمون السمباتيك، هذا اللي مسؤول عن الادرينالين وما شابه. فهذا بيسبب اضطرابات في السكر، بيسبب اضطرابات في الضغط، بيسبب اضطرابات في الأوعية، بيسبب اضطرابات عامة في الجسم. فتقطع النوم، نقص أكسجين، ماذا لو لم ننام وأي مدة نستطيع أن نبقى بلا نوم؟ هلا في دراسات كثير عن قلة النوم، عن عدم النوم نهائيا. عملوا طبعا دراسات على الحيوانات، فوجدوا انه الفأرة باليوم 11 تصاب بأمراض التهابية شديدة، باليوم 14 بتموت. هي اقصى يعني منع فأر التجارب من النوم 11 يوم يؤدي الى دنف والى التهابات معممه بالجسم ووفاه. عند الانسان ما في شيء معلن، لكن يصاب الانسان قليل النوم او معدوم النوم باعراض شديده كثيرة جدا، هي من الاعياء، من الهلوسه، من مثل ما قلنا مشاكل كبيره جدا. طيب اسمح لي دكتور حسان، نشرك معنا عبد العزيز من السعوديه. معك مشعل من السعودية. حياك الله عبد العزيز، تفضل. مشعل عبد العزيز. مش سامعين. طيب ببتدي يمكن يزعل على الحكي. الصوت غير واضح. الو. طيب للاسف يعني الصوت غير واضح معنا. عبد العزيز من السعوديه، نتمنى ان تعاود الاتصال بنا من جديد. بالحديث عن الشخير، كثير من الطرائف ترتبط به، إذ يمكن أن يسبب مشاكل اجتماعية عدة. الأمريكية دون ويزر من ولاية أركنساس أدينت بمحاولة قتل زوجها، وهي جريمة من الدرجة الأولى في الولايات المتحدة. دون التي استخدمت سكين زوجها الذي يعمل جزارا في محاولة قتله دفعت في المحكمة بأنها غير مذنبة، لأن محاولتها قتله كانت عقب مشادة معه حول صوت شخيره العالي. على كل حال الزوج نجا، ولكنه أصيب بثقب في طحاله وتمزق بالكبد.
وكذلك من القصص المثيرة عن الشخير قصة الجدة جيني تشابمان البريطانية التي تعد قوة صوت شخيرها أكبر من صوت طائرة نفاثة، وأثبتت فحوصات أنها وصلت إلى 111 ديسيبل، ما يعني أنها أقوى من صوت مروحية تحلق على ارتفاع منخفض. قد تمكنت جيني من تحسين حالتها بتغيير نمط حياتها واتباع التغذية الصحية وممارسة الرياضة. والسؤال المطروح لدكتور ياسر نور: هل يمكن القضاء على الشخير بتغيير نمط الحياة؟ طبعا هو تغيير اسلوب الحياه، بس في الاول لازم احنا بنكشف على المريض او نعمل له فحوصات كامله عشان نعرف ايه سبب الشخير قبل ما بنديله نصايح عشان يغير اسلوب الحياه. بنشوف ايه سبب الشخير. ففي ناس كتير بتعاني من انسداد في الانف نتيجه امراض الحساسيه في الجهاز التنفسي، فدول لازم ياخدوا علاج لهذه المشكله عشان الشخير بتاعهم يتحسن. طبعا بندي نصايح بقى للمريض ان الشخير بيزيد مع التدخين او تناول الكحوليات، فهم لازم يبطل هذه العادات. او في بعض الناس الشخير لا يحدث الا لما بينام على ظهره، لو ينام على جنبه فده الشخير لا يحدث. طب بالمناسبة كيف يتم التشخيص؟ يعني أنا أعتقد أن أي عرض ربما يظهر أمام الطبيب، إنما الشخير لابد أن يكون المريض نائم يعني. في بعض الأوقات تلاقي شريك المريض بيبقى جايب معاه شريك مسجله، لأن الموبايلات كلها أو التليفونات المحمولة كلها دلوقتي فيها تسجيل، فجاي عشان يورينا قد إيه قوة الشخير. ودائما هو الشريك اللي بيجي يقول ده بيحصل له انقطاع في التنفس أثناء النوم. عشان كده احنا بنبتدي بالكشف على الجهاز التنفسي كله، بنشوف هل في مثلا اعوجاج في الحاجز الانفي، في لحميه في الانف، هل في ترهل في اللهاه، في تضخم في حجم اللوزتين، او في تضخم في قاع اللسان. كلها دي مشاكل ممكن تكون هي السبب في الشخير. ونبتدي الاول معاه بالعلاج الدوائي، يعني بنبتدي بالادويه، بعلاج الحساسيه، بالبخاخات، ونشوف هل هيحصل تحسن في الشخير ولا لا. بنديله بعض النصائح، يرفع السرير، ظهر السرير، لان ده برضه بيساعد على تقليل الشخير. في بعض الاجهزه اللي ممكن يستخدمها اثناء الشخير، يعني في بعض اللصقات اللي هي بتتحط على الانف عشان توسيع مجرى التنفس، بيقدر يتنفس منها المريض عشان تزود كمية الهواء وتقلل صوت الشخير. نعم. في بعض الأماكن وفي بعض الأماكن في دول العالم زي هولندا وبلجيكا بيستخدموا فايبريتور. الفايبريتور ده بيحطوه ورا ظهر المريض. طيب. عشان لما أول ما ينام على ظهره يبتدي يقلب على جنبه دون إن هو ما يعمل له اضطراب في النوم. نشرك معنا يوسف من قطر. يوسف من قطر. مرحبا. السلام عليكم. اهلا وسهلا. انا بشارك معكم. تفضل اخي يوسف. لان انا مصاب بنفس المرض هذا، مرض السليب ابنيا، مرض النوم، انقطاع التنفس اثناء النوم. نعم. انا عملت جميع الجراحات اللي تخص امراض النوم، اللي هي منها تكبير الجراحات. تتحدث عن جراحات يا يوسف؟ نعم، جميع الجراحات في الولايات المتحدة. وبعدين فالتكبير منها تكبير الفك واستئصال اللوزتين. الحمد لله يعني نسبة كبيرة انقطع الشخير، لا يوجد شخير. بس إلى الآن بعض النوبات موجودة. يعني البروفيسور قال لي ممكن 80% ينتهي منك سليب أبنية، بس لا زال 20% موجود. يعني بعض الأحيان كان في اليوم بدل 10 مرات ممكن في اليوم مرة واحدة الآن. بس الرأي الدكاترة الأطباء الموجودين، هل في علاج إلى وصلت الفكرة، وصلت المعلومة سيد يوسف. دكتور حسان، سمعت يوسف؟ نعم. هي الحالة الشائعة الحقيقة. أحيانا بيتوجهوا العالم نحو الجراحة. نحن بنعتبر الجراحة هي آخر ملاذ لمعالجة الشخير، لكن هو راح للجراحة الكبيرة اللي هي تقديم الفك السفلي. هي من الجراحات الكبيرة الحقيقة والمهمة جدا، ونسبة نجاحها 80% مثل ما تفضل. لكن أثبتت كل الدراسات أنه هي بتساعد لكن لا تشفي 100% من الإصابة بتوقف النفس، لأنه هلأ الدراسات الجديدة أثبتت وجود نوع من اعتلال أعصاب بالبلعوم
بيستمر هذا بالرغم من كل العلاجات الثانية، فبيؤدي للنقص بالأعراض أو عدم الشفاء الكامل. طبعا بحالة الأخ يوسف يجرى فحص جديد للنوم لنتأكد قديش نسبة الإصابة. فإذا كانت نسبة الإصابة دون 30، وهي حتما حتكون دون 30، حنقول مثلا إذا كانت دون 10 أو كذا، ما في داعي يقلق ولا يخاف نهائيا، يعتبر كأنه شفي من الموضوع. لكن إذا كانت عالية ساعتها نضطر حتى مع الجراحة نستخدم الجهاز تبع السباب اللي بعد شوي ممكن نحكي عنه. وصلنا لموضوع الجهاز. التشخيص، بس تشخيص هلا كمان من الأمور الحديثة جدا سريع. لأنه حكيت أنت عنها، تشخيص الشخير. الحقيقة تشخيص الشخير مثل ما تفضل الدكتور بيجيبوا الناس مسجلة بتسمع الشخير، لكن في عنا وسيلة جديدة هلا عم نتبعها كثير بالمراكز الضخمة اللي هي بيساووا تنظير، بيسموه تنظير مع النوم المشابه. هذا التنظير بيخدروا المريض تخدير خفيف بدرجة معينة يسمح بحدوث الشخير أثناء التنظير، وبيشوفوا وين مكان التضيق. تنظير يعني المنظار، منظار المرن الأسود العادي. فبيشوفوا دكاتره زملائنا بيشوفوا وين مكان التضيق مشان اذا بده يصير علاج جراحي، لانه يكون ممكن يكون مكان تضيق متعدد الجهات، يساعد هذا التنظير. نعم. حالة أستاذ عبد الرازق كما شاهدناها كان يعاني منها ما يقرب من 25 مليون مواطن أمريكي بحسب صحيفة الواشنطن بوست الأمريكية. تقول الصحيفة أن جهاز التنفس الصناعي أو ضغط الهواء أثناء النوم مفيد، لكنه لا يمنع النوبات القلبية والسكتات الدماغية في حالة المصابين بأمراض القلب والأوعية الدموية. الدراسة أكدت أيضا أنه لا غنى عنه في كل الأحوال. لكان هذا الجهاز لا غنى عنه، فما هي آلية عمله؟ سنشرح ذلك. ولكن هل بالفعل دكتور حسان هذا الجهاز لا يمنع النوبات القلبية؟ النوبات القلبية هي نقص التروية القلبية، إذا كان مقصود في هذه النوبات ما بيمنعها 100% حتما، لأنه مو هو السبب الوحيد، هو عامل خطورة. مرض توقف النفس الليلي هو عامل خطورة في أمراض القلب وليس العامل الوحيد. لذلك هو نحن وقفنا جزء من المشكلة باستعمال الجهاز. الحقيقة بتخف النسب لكن لا يمنعها أبدا، يا ريت يمنعها. لكن بقي العوامل الخطورة الثانية اللي هي التدخين، اللي هي الستريس، اللي هي الذكورة، كذا عدة أمور تلعب بالأمراض الوعائية القلبية والكوليسترول والشحوم إلى آخره. هدول ما زالوا موجودين. نحن عالجنا الجزء فقط من عامل من شي 6-7 عوامل أو 8 عوامل خطورة بأمراض الأوعية القلبية أو أمراض الأوعية الدماغية. نعم. مثل ما تفضلت ما بيمنع حدوث هذا، لكن يعني هذه الدراسة أنت متفق معها؟ طبعا. بس هذا يعني لكن مو يعني إنه ما نستخدمه، لأنه هو حيخفف كمان من فترة مثلا مريض صار عنده حادث وعائي جلطة دماغية. الكلام واضح أنه لا غنى عنه، والصور التي نعرضها الآن تشرح كيفية عمل هذا الجهاز رسم توضيحي، وسنفصل ذلك من خلال طاولة المجسمات. وسؤال لدكتور ياسر، هذا يعني أن هناك علاقة بين أمراض النوم وتحديدا انقطاع التنفس أثناء النوم وبين الأمراض القلبية؟ تمام. لأن هو اللي بيحصل أثناء الاختناق أو انقطاع التنفس إن نسبة الأكسجين في الجسم بتقل ونسبة ثاني أكسيد الكربون بتزيد، فده بيعمل مشاكل على مرور الوقت، بيزيد من ارتفاع ضغط الدم، فبيأثر على الأوعية الدموية سواء في القلب أو الأوعية الدموية في الدماغ. فده بيزيد معدل حدوث الجلطات الدماغية والجلطات بشكل عام أو السكتات القلبية زي ما بنقول. وكمان برضو بيزيد في اضطراب نبضات القلب. يعني هو ساعات المريض ما بيجيلناش احنا ولا أنف وأذن ولا صدرية، ساعات ممكن يروح لطبيب القلب بيشتكي ان هو عنده ضغط او عنده اضطراب في نبضات القلب، وهنا مع التاريخ المرضي يبتدي يبان ان هو عنده مشكلة أثناء النوم، وهي المشكلة دي اللي السبب في كل المشاكل اللي عنده. ده بالنسبة صحيح. يعني قلة النوم أحيانا ترفع الضغط، تشعر يعني بسخونة الجسم، فيعني يحتار الشخص يعني إلى أين يذهب، أي طبيب يذهب إليه أولا في هذه الحالة؟ ما هو على حسب العرض اللي بيبان في الأول. فهو دايما يا إما بيجي لطبيب الأنف والأذن عشان موضوع الصوت أثناء النوم، فإحنا لازم بناخد منه تاريخ المرضي بالتفصيل، نعرف هل في أي أعراض تانية، وطبعا بنقوم بالكشف عليه.
وبنشوف وبناخد التاريخ المرضي من الشريك اللي موجود معاه في الغرفه، هل هو بيحصل له انقطاع في التنفس. في الحاله اللي زي دي بنروح نبعته على دكتور حسان عشان يبتدي يعمل له حاجه اسمها فحص النوم، اللي هو بيدخل فيه المستشفى لمده 24 ساعه عشان نقدر نعرف هل المريض ده بيعاني بس من الشخير ولا عنده اختناق اثناء النوم، وقد ايه درجه الاختناق. وهذا ما عرضناه في الصور في الجزء الأول من هذا البرنامج. الآن آن أوان طاولة المجسمات لنتعرف عن قرب على تركيب الجهاز المعجزة الذي يساعد كثيرين على استعادة إيقاع حياتهم والنوم بشكل طبيعي. واليوم نعرض أحدث إصدار منه. دكتور حسان الصواف يتفضل معنا ويوضح لنا التطور التقني في هذا الجهاز. تفضل يا دكتور. طبعا هذا واحد من أجهزة متعددة الأشكال والمواصفات الحقيقة، من أجهزة بسيطة لأجهزة معقدة. أصبحت الأجهزة كلها أجهزة ذكية تستوعب المريض متى يبدأ التنفس ومدى يأخذ شهيق ومدى يبدأ الزفير، فتتعاون مع المريض بحيث أن المريض لا يشعر بأي انزعاج أثناء استخدام الجهاز. هي عبارة عن جهاز الهدف منه ضخ هواء بقوة جيدة تمنع انغلاق طريق التنفس. هي آلية ميكانيكية بحتة، عبارة عن جهاز بنحط على الوجه أو على الأنف. هذا كبير، هذا على الوجه. ممكن نحط فقط على الأنف، ممكن نحط على الأنف والفم، ممكن يأخذ الوجه كله. بنحط أثناء الليل، أول واحد ما بينام. استخدام سهل، صار كبس زر واحد، ما عاد القصة معقدة لأنه الجهاز مبرمج وكل المعطيات محطوطة ضمن الجهاز. هذا الجهاز يفترض أنه يحطه أول ما ينام إلى أن يستيقظ من النوم. هذا الجهاز الذي شاهدناه في الصور مع حالة السيد عبد الرازق. نعم، هو نفسه جهاز السيد عبد الرازق اللي بيستخدموه يبدو لي. هاي الأجهزة كلها بهالشكل، لكن الإمكانيات تبعها مختلفة جدا حسب حالة المريض، حسب نوع التوقف النفس تبعه. كمان في أنواع من توقف التنفس. يعني هو أثناء النوم يضع هذا على وجهه. نعم. تمام. وينام بيتعاير، بس بيكبس زر واحد. هلا هو يحدث تدفق في الهواء. نحن بنكون برمجينه حسب المعطيات تبع المريض. يحدث تدفق هواء بضغط عالي نسبيا، يمنع، بخلي الضغط هذا الطرق الهوائيه مفتوحه. عظيم. آلية ميكانيكيه بحته يمنع سعره في المتناول يا دكتور؟ سهل. ولا يعني حضرتك اللي بتعطيه للمريض ولا هو بيشتريه ولا؟ هلا طبعا المريض بده يشتريه، احنا ما بنعطي شيء. يعني المريض بده يشتريه لانه سعره كمان جيد، يعني عالي شوي. طيب. لكن نحن يعني بس عشان نوضح طيب. للموضوع في احدث بعد اذنك بس. تفضل سريعا. انه هذا الجهاز حياتي، يعني انسان حياته معتمده عليه. ينفع تقول لنا يعني حوالي كام للي ما عندهمش تامين؟ العالم العربي مليان ناس يعني عم يشتروه. لانه يعني شلون اشترى سياره ولا اشترى براد موجود في الصيدليات، يعني موجود في شركات بتستورده مسؤولة عنه. لا ما لازم يباع بالصيدليه. خلينا نشوف سريعا احدث اصدار الجهاز الجديد. هلا هذا الجهاز يستخدم للحالات المتقدمه، مثل حاله الاخ عبد الرازق والحاله تبع السيد اللي طلع معنا قبل شوي. لكن في عندنا حالات خفيفه جدا، الشخير اللي هو ورينا على طول دكتور. في عندنا اجهزه مثل هذا الجهاز تقريبا بتوضع ضمن الفم، تسبب تقدم الفك السفلي. تقدم الفك السفلي اولا يمنع الشخير. يعني وريني يا دكتور. هذا يعني يوضع هكذا يعني مثلا. لا ده كانه يعني طقم اسنان، يعني طقم اسنان ضمن الفم. يقوم بتقديم الفك السفلي للامام حتى يعني لا يسقط اللسان مثلا اول شيء حتى لا يسقط اللسان، يعني هكذا. ثاني شيء للداخل، توضع في الداخل. يعني طبعا هذا شكل بس يعني شكل هيك للتعليم، وانما في له اشكال مختلفه هي طبعا مثل طقم الاسنان يعني. طيب وهذا دكتور سريعا. طيب كل هذه لعلاج مشاكل النوم. هي من الجادجت الجديده اللي ظهرت جديد كثير بالسوق. هي بدخلوها كمان اداه جديده، وسيله جديده، اداه جديده للي ما بده يلجا للاجهزه وحالته طيب بسيطه. لحظه شوي بس طلع لك اياها. بيحطها جوات الانف تبعه. طيب خليني اساعدك يا دكتور. خلاص ماشي، تفضل. عظيم. هذا جهاز هذا طري ناعم، يدخل داخل الانف. داخل الانف ايوه. ويدخل للبلعوم. هذا من الاجهزه الجديده هلا الموضات اللي طالعه للاصابات الخفيفه. مثل هالجهاز. هذا الطرف يدخل داخل الانف. نعم. نعم.
وماذا يفعل؟ بس هذا يمنع الشخير. يمنع الشخير. هذا للشخير فقط ليس ويبقي الطرق التنفسيه مفتوحه نسبيا. طبعا هذا للحالات الخفيفه وليس الحالات الخفيفه، وهذا اصعب حاله. هذا الحالات الصعبه ونحن ننصح بهذا الجهاز. فاصل طبعا قصير مشاهدينا وبعده السيد عبد الرازق العيساوي يحل ضيفا مع الحكيم، نطمئن عليه ونقترب من حياته كيف تغيرت بعد العلاج. نرحب بكم مجددا من استوديو الجزيرة مباشر من المستشفى الأهلي. سيد عبد الرازق عانى كثيرا من انقطاع التنفس أثناء النوم، الشخير ونوبات النعاس المفاجئة. تعالوا نتذكر حالة سيد عبد الرازق العيساوي بطل حلقتنا. احيانا اذا ما ارتاح كثير نعطيه للوجه. فالدكتور بيتابعني اول باول ونرجو من الله العافيه. أستاذ عبد الرازق العيساوي، أهلا وسهلا. كيف الأحوال؟ أهلين وسهلين ومرحبتين وحمد لله على السلامة. الله يسلمك. تفضل. حركت الكرسي والمصورين هيزعلوا، بس أهم حاجة نطمن على الصحة. كيف الحال سيد عبد الرازق؟ الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى. يعني الله أكرمنا في وجود الأطباء في مستشفى الأهلي. الحقيقة كنت أعاني من عدم التوعية في هذا المرض. من عدم التوعية؟ لأنه فيش توعية طبية. وأنا الحين أنا شاكر لقناة الجزيرة. هذا دورنا الآن. أنا شاكر لقناة الجزيرة اللي هي رائدة الإعلام السياسي، أصبحت الآن رائدة الإعلام الطبي. الله يخليك. وبالتالي بقدر أقول إنه 90% من مرض المريض عدم التوعية. عدم التوعية وعدم الوقاية، وأنت معنا اليوم. ما هي التوعية تؤدي للوقاية. صحيح، أنت معنا اليوم حاج عبد الرازق حتى نوعي الجمهور من خلال حالة منهم ومنا. نريد أن نطمئن، كيف النوم الآن؟ كيف القيادة؟ كيف الصلاة؟ هل تستمتع بالأحفاد؟ كل شيء ما يشبه الطبيعي الحمد لله. الحمد لله. بس أنا بقول هي بدايتها بالشخير، ولم أكن أعلم أنها هي أدت إلى الضغط، أدت إلى مضاعفات مختلفة، وأدت إلى أنه بطلت أسيطر على نفسي لا بسواقة ولا بشغل ولا بكذا، إلى أنه لجأت سألت عن الطبيب اللي ممكن يكون الحل، اللي كان أستاذ الطبيب حسان. دكتور حسان كان هو بالنسبة لي حل، وحل يعني مثالي. الحمد لله. شفاء بإيد الله. ليس مدحا صحيح. مش عم بمدحه، بس هذه حقيقة. هذه كمان بسهلني عليها بشيء ثاني، انه كمان اكتشفت بعديها انه الضغط والسليب ابنيا ادت الى مضاعفات قلبيه، انقطاع التنفس اثناء النوم، مضاعفات قلبيه. وبالتالي اصبح عندي مراجعه مع اطباء القلب، وعلى راسهم الدكتور عبد الرزاق الجيهاني، اللي ما شاء الله عليه بسم الله ما شاء الله، يعني
حضرتك زبون في المستشفى يعني. زبون مداوم. كان طيب انا عايز اعرف لازم بس كان لازم اني اعمل جراحه قلب مفتوح. فالدكتور جهاني عمل لي عمليه قسطره لكل شريان فيه دعامتين، لانه كان الشريان مسكر تقريبا 75% بطول 6 سم، فكانت شبه معجزه ثانيه. المعجزه الاولى مع الدكتور حسن، الله يعطيك العافيه، الثانيه مع الدكتور عبد الرزاق جيهاني. وهذا ما كنا نتحدث عنه، يعني مساله اضطرابات النوم يعني ليست بالامر البسيط يعني، ويبدو ان في علاقه كما ذكرنا في الدراسه بامراض القلب وهكذا. طب دكتور حسان، يعني حالتك طمنا عليها، اطمن عليها وعرفنا كيف صارت الامور بعد ما تم التشخيص وشرح العلاج. وهو ما شاء الله يعني من المرضى اللطيفين الواعيين اللي بيساعد اصلا الاداء الجيد للعلاج. يعني اداء هذا العلاج بده ناس متفهمين، يعني ما بنحسن هذا الجهاز مين ما كان نعطيه، لازم يكون الشخص واعي فهيم عنده تعاون. فكان تعاونه رائع جدا، وبلش يستخدم الجهاز بطريقه كثير ممتازه، دوامه على الجهاز ممتاز. والحقيقه وقت راجعنا المره الاولى ونحن في عنا ذاكره للجهاز بنحطها على الكمبيوتر، بننزل بنشوف طريقه الاستخدام ونسبه الاصابه كيف صارت، فكانت النتائج رائعه بالنسبه له. والله يا دكتور يعني يبدو ان النتائج رائعه بسبب العلاقه الطيبه والارتياح بين الطبيب والمريض. اسمح لي، على الشاشه تظهر الان نتائج الفحص الدوري الذي يقوم به جهاز قياس تنفس الاستاذ عبد الرازق العيساوي او العيساوي اثناء النوم. دكتور صواف سيشرح لنا هذه النتائج. السهم الاحمر العلوي اللي على اليسار، والاضافه للمستطيلات البنيه اللي ظاهره باعلى الشاشه، هي تظهر كميه استخدام الجهاز. نحن عنا بيبان على الكمبيوتر قديش استخدموا كم ساعه. الحد الادنى حتى ننجح بالعلاج يجب 4 ساعات. الاخ عبد الرزاق اخذ المده كلها طبعا اكثر من 4 ساعات، في غالب الاحيان كان عم يوصل 6 ساعات و7 ساعات استخدام الجهاز، وهي الوقت الممتاز جدا للاستفاده من الجهاز. السهم السفلي الاحمر يؤشر على نسبه التوقف النفس بعد استخدام الجهاز. هو كان عنده نسبته بتوصل حوالي 40% توقف نفس بالساعه. حاليا هون حسب الجهاز حسب الرسم يعني وصلنا على مرحله 2 أو 1 أو 0 توقف تنفس في الليل، يعني تعتبر نتيجه كثير مثاليه ورائعه لعلاج هذا المرض. فيعني استفاد الحمد لله، وهذا كرم من الله انه استفاد. في ناس نسبه استفاده اقل، في ناس اكثر. وفي مشكله في الجهاز اريد ان اسال سيد عبد الرازق عنها، وهي يعني كيف يحتمل هذا الماسك او القناع على الوجه اثناء النوم. ولكن اولا كيف تتخلص من الشخير في 7 نقاط، النصائح على ذمه موقع WebMD الطبي الامريكي. بعد أن شاهدنا هذه النصائح أعود للسؤال سيد عبد الرازق، هل كيف تتحمل هذا القناع أثناء النوم؟ بداية كانت معاناة أنه أتقبل الجهاز. أحيانا وأنا نايم ومن غير شعور كنت أشيل الماسك عن وشي. مع الفترة بدأ التعود والشعور بأنه ما بعرفش أنام إلا لما أركب الماسك. حاليا أنا في حقيقة أن حاليا لما بدي أنام وشايف حالي لازم انام، الشيء الوحيد بخليني انام هو الماسك. تعودت عليه، اصبح جزء من حياتي. طيب دكتور ياسر، لو لم يستطيع لم يستطيع المريض ان يتحمل هذا الجهاز، هل هناك حلول اخرى خاصة يعني سواء لعلاج انقطاع النفس او للتخلص من الشخير؟ هو يعني في حوالي 15% من الحالات بيبقى عندهم عدم تحمل للجهاز، او هو سوشيالي او من الناحيه الاجتماعيه رافض فكره ان هو ينام
وحاطط جهاز تنفس بجواره، فهو بيلجأ إلى طبيب الأنف والأذن والحنجرة عشان يشوف له حلول بديلة. ففي حلول بديلة لمشكلة الشخير، لو الشخير ما تحسنش عن طريق النصايح اللي حضرتك عرضتها، ففي عندنا حلول جراحية. لو في مثلا انسداد في الأنف نتيجة انحراف الحاجز الأنفي، لازم نعمل له تدخل جراحي نعدل بيه الحاجز الأنفي، أو نعمل كي بسيط لغضاريف الأنف أو قرنيات الأنف. لو عنده ترهل في منطقة اللهاء أو منطقة سقف الحلق، نعمل عملية اسمها عملية تجميل لسقف الحلق، بنشد بيها الحلق اللي هو المترهل، اللي هو بيصدر من خلاله الفايبريشنز اللي احنا اتكلمنا عنها، كعملية يوسف من قطر الذي تحدث إلينا. ده لا، كانت عمليته بالنسبة للاختناق، أنا بتكلم على الشخير بس، مجرد تمام. الشخير. وزي ما اتفضل الدكتور حسان وقال، احنا لازم نعرف هو الشخير جاي منين، أنه منطقة، هل هي من الأنف، هل هي من منطقة الحلق، ولا هي من منطقة قاع اللسان. في حالات بقى اللي هي ما بيتحملوش الجهاز وبيبقوا عايزين حل بديل، في عمليات كبرى اللي هي تجميل الأنف، أو عمليات بيشارك معانا فيها دكاترة الوجه والفكين. بنضطر ان احنا يعني التدخل الجراحي احد الحلول لمنع او علاج الشخير، بس لازم نذكر للمريض ان التدخل الجراحي بيجي نتيجه في اول سنه ممكن تصل الى 80 ل 90%. مع مرور الوقت بيحصل تحسن، لا اللي بتقل الدرجه دي مع مرور الوقت، ان بيحصل ترهلات مع مرور الوقت. فلازم نكون صراحه معاه ان الحل الامثل انه يبتدي بالجهاز. الصراحه والشفافيه اهم شيء. اضطرابات النوم ليست بالبساطة التي قد يتصورها البعض، وقد تترتب عليها عواقب خطيرة. تعالوا نتعرف على أهم 5 حوادث عالمية تسببت فيها اضطرابات النوم. يكفي أن تعرف أن كارثة تشيرنوبل النووية إحداها. للأسف الوقت انتهى لهذه الحلقة. شكرا جزيلا دكتور حسان الصواف، استشاري أمراض الصدر والنوم بالمستشفى الأهلي، ودكتور ياسر أحمد نور، استشاري ورئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة بالمستشفى الأهلي. وأشكر طبعا الأستاذ عبد الرازق العيساوي، شكرا على تشريفنا، والحمد لله اطمنا عليك وأصبحت تنام حاليا نوما هادئا. في مع الحكيم نسلك دائما طريقا لحياة أفضل. في الحلقة المقبلة، كيف تحول روبن هود الرياضي عاشق كرة السلة والأب الحنون إلى حياة خالية من الحركة، وكيف أعادته إلى حياته الطبيعية جراحة دوالي الساقين. انتظرونا وراسلونا على صفحة مع الحكيم على فيسبوك، وصفحات الجزيرة مباشر على مواقع التواصل الاجتماعي. بمناسبة حلقة النوم نتمنى لكم نوما هادئا. دمتم بصحة وفي أمان الله. هذا البرنامج برعاية